محبتي في لقاء جديد وموضوع جديد. هل تعاني من السؤال المتكرر؟ وهل تعاني من تراكم البلغم والمخاط في البلعوم والصدر؟ أو هل تشعر بأن التنفس أصبح أكثر صعوبة بسبب الإفرازات اللزجة؟ إذا كان الأمر كذلك فتابع معي هذه الحلقة حتى النهاية. أنا البروفيسور سعد جسابي، أخصائي كيمياء حيوية طبية وباحث في التغذية العلاجية والطب البديل. الحقيقة اللي ما يدرك الكثير هو أن البلغم والمخاط والسعال هي نعمة التي لولاها لما أمكن لحياتنا أن تستمر. وهذه الثلاثة يطلق عليها بمثلث التنفس الذهبي، وهذا المثلث هو جزء من نظام دفاعي طبيعي في الجسم يقوم بحماية الرئتين والجهاز التنفسي بأكمله من الملوثات الخارجية. وهذه الملوثات واللي يتمثل بالفيروسات، بكتيريا، دقائق غبار وغيرها العديد، لأنه جهاز تنفس يتعرض أكثر من أي جهاز آخر في الجسم لهذه الملوثات. عند دخول أي ملوث من هذه الملوثات إلى أحد الممرات التنفسية تتم إثارة الأغشية المبطنة لهذا الجهاز، فتقوم بطرح مادة مخاطية، وهذه المادة المخاطية غنية بمجموعة من المركبات الكيميائية ذات التأثير الشديد، وتقوم بهذه المواد المخاطية بالتقاط هذه الدقائق، سواء فيروسات، بكتيريا، دقائق غبار مثل ما ذكرت، أو غيرها أي ملوث آخر، وتحيط به وتقوم بتفكيكه بسبب احتواء مثل ما ذكرت على مركبات كيميائية شديدة الفعالية، وتفكيكها والقضاء عليها، وتبقى محافظة على هذه الدقائق بداخلها وتمنعها من الوصول إلى الرئتين، وبالتالي تحمينا من مما يحصل أو قد يحصل للرئتين من حالات مرضية قد تكون خطيرة. وبعد ما يتراكم هذا المخاط ويتجمع مع بعضه يكون مادة البلغم، وهذه المادة قد تصبح ثقيلة على الخلايا الهدبية اللي تقوم بطرح هذه الدقائق إلى الخارج عن طريق البلعوم. وإذا أصبحت ثقيلة فما يستطيع، مثل ما ذكرت، ما تستطيع الخلايا طرحها، فهنالك استجابة مناعية أخرى، وهي حصول الضغط عن طريق السعال، واللي يقوم بدفعها إلى الخارج بقوة. فإذا المخاط يتكون بسبب دخول الملوثات، والمخاط يكون البلغم، والبلغم طبعا يثير السعال اللي يطرح هذا البلغم إلى الخارج. وتشير الدراسات العلمية الحديثة إلى أن هنالك مجموعة من الأعشاب التي تساعد أو قد تساعد في عملية أما تفكيك المخاط وتحويله إلى مواد سائلة ممكن طرحها من قبل الخلايا الهدبية اللي تبطن القصبات أو الشعب الهوائية. وطبعا أيضا تفكك المخاط، وكذلك تقضي على الفيروسات والبكتيريا أو أي كائنات حية أخرى مثل الفطريات وغيرها. وهذه المجموعة من الأعشاب تحتوي على مركبات كيميائية ذات كفاءة بيولوجية عالية، وأهم هذه الأعشاب هو أولا الزعتر. الزعتر يحتوي على مجموعة من المركبات وأنا ذكرتها بحلقة سابقة، مثل مركب الثيامول. الثيامول هو مركب بايوكيميائي قوي جدا، مضاد أكسدة، مضاد التهاب، مضاد فيروسات، مضاد الالتهابات بكل أنواعها. وهذا الثيامول أيضا يقوم بتفكيك أغشية الفيروسات وتفكيك المخاط وتحويله إلى مادة سائلة وغير لزجة، يعني يقلل من لزوجة المخاط
ويسهل طرحه إلى الخارج. الزعتر ممكن أن نتناوله بعدة طرق أو نستفيد منه بعدة طرق. أول طريقة هي التبخير. لما نشعر بالسعال أو الاحتقان في الصدر أو احتقان بالجيوب الأنفية واحتقان بالممرات التنفسية، ناخذ الزعتر ونضعه في مبخرة، والزعتر الطازج هو الأفضل. نضع نصف كوب من الزعتر الطازج في مبخرة ونضيف له نصف كوب من الماء، ونشغل المبخرة ونترك البخار يطير ونستنشقه عن قرب، بأن نغطي الرأس بقطعة قماش ونستنشقه عن طريق الأنف ونخرج الزفير عن طريق الفم. هاي الطريقة الأولى. أو الطريقة الثانية، نضع في مبخرة، والآن موجودة بالأسواق مباخر كهربائية، ونترك البخار يملأ البيت ويعقم البيت ويطهر البيت من الفيروسات. وهذه الطريقة يفضل استخدامها في الشتاء، دائما البيت يبقى نظيف، خاصة بالنسبة لكبار العمر أو الأطفال. الطريقة الأخرى لاستخدام الزعتر هو استخدامه بالسلطات يعني أوراق طازجة. الطريقة الأخرى لاستخدامه هو كشاي، أن نأخذ ملعقة صغيرة أو ملعقتين حسب الحاجة من الزعتر، أوراق الزعتر المطحون، وموجود بالأسواق وعند العطارين، ونضعه في كوب ونضيف له ماء ساخن وليس مغلي، ونغطيه ونتركه إلى أن يدفأ. وبهالحالة أما نصفيه أو نضيف له ملعقة صغيرة من العسل ونتناوله من 2 إلى 3 مرات في اليوم، يقلل السعال والمخاط والبلغم. أو نستعمله مع أعشاب أخرى مثل ما أذكرها لاحقا. هاي العشبة الأولى. العشبة الثانية هي الكاليبتوز. الكاليبتوز هو موجود في كل مكان بالعالم. الكاليبتوز في بعض الأماكن يسموه الكينة، في المغرب العربي أو بالشام، مناطق الشام يسمى بالكينة، وفي العراق والخليج يسمى بالكاليبتوز. الكاليبتوز غني جدا بمركبين كيميائيين مهمين، السينيول والإيوكاليبتول، واثنينهم من أقوى مضادات الأكسدة، مضادات الاحتقان، مضادات الالتهاب، مضادات الفيروسات، ومضادات البكتيريا. وأيضا هذا الكاليبتوز نستخدمه أيضا أما بطريقة تبخير، ما نستخدمه يعني كشراب أو بالداخل، ما نتناوله كأوراق مع السلطة نهائيا، لأنها تحتوي على بعض المركبات السامة. فنستخدم زيت الكاليبتوز. زيت الكاليبتوز نضعه في مبخرة، أو مثل ما ذكرت بالنسبة للزعتر، أما نتبخر به بشكل رأسا، أو هذا الزيت نضيفه إلى زيت الزعتر مثل ما أذكره لاحقا. وممكن نستخدم أوراق الكاليبتوز، الأوراق الطازجة من الأشجار مباشرة، ننظفها ونقطعها وأيضا نضعها في المبخرة. العشبة الأخرى هو النعناع الفلفلي. النعناع الفلفلي هذا النعناع يحتوي على المنثول بنسبة عالية جدا، ومهم جدا. أيضا ممكن نستخدمه كسلطات، وممكن كتبخيرة، وممكن أن نستخدمه لتعطير جو البيت بشكل مستمر حتى يقضي على الفيروسات، لأنه مادة المنثول اللي فيه تحدد من نشاط الفيروسات والبكتيريا، وتنظف الرئتين، وأيضا تقوم بحماية الرئتين من هذه الملوثات، إضافة إلى أنه يقوم بالمساعدة في استرخاء العضلات الملساء في الشعب الهوائية، وهذا ما يساعد على سهولة التنفس، إضافة إلى أنه يقوم بتنشيط الدورة الدموية في الشعب الهوائية. العشبة الأخرى هو الزعتر البري.
الزعتر البري أو يطلق عليه الأوريغانو. الأوريغانو موجود في الأسواق، أما بصورة مسحوق أو أوراق مقطعة، وممكن استخدامه بطازج. الزعتر البري نستخدمه أما كشاي مثل ما ذكرت بالنسبة للزعتر، أو الرشة على الأطعمة مثل الرز والمرق والشوربات، أو نتناوله أثناء ما السلطات، أوراق جافة أن نقطعها ونضعها على السلطات. ممكن نعمل الخلطة التالية لتجنب الأمراض الجهاز التنفسي تماما. الخلطة تتكون: ناخذ 3 قطرات من زيت الزعتر، وموجود عند العطارين، و3 قطرات من زيت الكاليبتوز، وأيضا موجود عند العطارين، و3 قطرات من النعناع الفلفلي، و3 قطرات من الزعتر البري أو الأوريغانو. إذن 3 قطرات من كل زيت من هذه الزيوت، نخلطهم مع بعض ونخلطهم بشكل جيد. بعد ذلك نضعهم في المبخرة، ونضيف إلى المبخرة كمية بسيطة من الماء، ونشغل المبخرة ونترك البخار يعطر أجواء البيت، ما يبقى لا فيروس ولا بكتيريا ولا سبورات فطريات ولا غيرها. إضافة لأنه منعش وينشط الدورة الدموية في الجهاز التنفسي، ويرخي العضلات الجهاز التنفسي، ويحمي بطانة الرئتين. وأعيد أن أكرر أنه أفضل لكبار السن وللأطفال. وأيضا من منافع الأخرى هو ينشط أجهزة الدماغ مثل الذاكرة، ويقلل من التوتر، وأيضا زيادة التركيز. من الأعشاب المهمة الأخرى هو اللافندر. واللافندر من أهم الأعشاب التي ممكن أن تحمي بطانة الرئتين، وخاصة من حالة الانسداد الرئوي المزمن، لأن اللافندر يحتوي أيضا مضادات أكسدة ومضادات التهاب، كما أن اللافندر يلعب دور مهم بتقليل من طرح هرمون الكورتيزول، فيقلل التوتر، وبالتالي ينشط النواقل العصبية وينشط الدماغ، وينشط أيضا الحويصلات الرئوية، ويحمي بطانة الرئة من الملوثات. العشبة الأخرى هي قشور البرتقال والليمون، وأنا ذكرتها في حلقتين سابقتين. ناخذ القشور أما طازجة أو جافة، وداخل مبخرة، ونعطر أجواء البيت بتبخيرة القشور البرتقال الطازجة أو قشور الليمون الطازجة. وكذلك ممكن نستخدم مسحوق البرتقال أو مسحوق قشور الليمون، ونستعملهم كشاي، بأن ناخذ ملعقتين صغيرتين من هذه القشور اللي هي بصورة بودر، ونضيف لهم ماء ساخن، وأيضا نتناولهم، ونتناوله طبعا 2 إلى 3 مرات باليوم. أحبتي، هذه الأعشاب المهمة جدا، واللي علينا استخدامها في حالة الشعور بزيادة البلغم أو زيادة المخاط أو السعال المتكرر. وهنالك وصفة مهمة جدا هذه الوصفة: أن نأخذ ملعقة كبيرة من العسل، وخاصة العسل الطازج، وإذا توفر عسل مانوكا فهو الأفضل، ونضيف له ملعقة صغيرة من الزنجبيل، وطبعا المطحون أو المبروش، والأفضل هو المبروش لأن المطحون أحيانا تضاف له مواد أخرى. فملعقة صغيرة من الزنجبيل، ونضيف له نصف ملعقة من الفلفل الأسود، وطبعا نخلطهم بشكل جيد. وبعد ما نخلطهم بشكل جيد نتناول ملعقة صغيرة صباحا قبل الفطور،
وملعقة صغيرة قبل النوم ليلا. هذا من أفضل العلاجات اللي ممكن نتخلص فيها من البلغم والمخاط والسعال. ولا ننسى في الأخير شيئين مهمين: الزنجبيل، أن نتناول مشروب الزنجبيل هو أن ننقع شرائح من الزنجبيل ليلا، وصباحا نتناول العصير، أو نتناول مبروش الزنجبيل نعملها مثل الشاي، أو نتناول مبروش الزنجبيل مع العسل. ولا ننسى العسل أن نتناوله بشكل مستمر، لأنه العسل هو من أفضل مذيبات البلغم والمخاط. أحبتي، الحلقة انتهت. أتمنى لكم الصحة والعافية، ولا تنسون اللايك والشير والاشتراك، وانتظر أسئلتكم وتعليقاتكم، والسلام عليكم.